عندك حساب كاش بلوس وبغيتي تتبع جميع العمليات ديالك غير من تليفونك؟ télécharger تطبيق كاش بلوس موبيل من l'App Store او Play Store وتبع الخطوات التاليه. اولا كتختار اللغة باش بغيتي تستعمل التطبيق وكت cliquer على confirmer. من بعد كتضغط على تخطي، كتضغط على جديد تفعيل حسابي، وهنا كتدخل رقم الهاتف باش حليتي الحساب ديالك. وكتضغط على استمر. كتدخل رقم التحقق اللي كيوصلك في نمرتك وكتضغط على استمر. من بعد كتختار سؤال سري والجواب ديالو اللي خصك تبقى عاقل عليه باش ترجع الحساب ديالك. ملي كتسالي كتدخل المعلومات الشخصية ديالك، اسم العائلي، اسم الشخصي، البريد الالكتروني الا كان عندك. من بعد كتختار كلمة المرور اللي كتكون مكونة من 4 ديال الأرقام، وهنا كتكون حليتي الحساب ديالك في التطبيق. هاد التطبيق كيمكنك من تتبع جميع العمليات ديال الحساب ديالك من تليفونك، ويمكن لك أيضا تقوم بالعديد من العمليات. يمكن لك تخلص جميع الفواتير ديالك، تقوم بتعبئة الهاتف، ترسل فلوس من تطبيق لأي وكالة كاش بلوس بتكاليف ناقصة 30%، أيضا ترسل فلوس فابور لأي حساب كاش بلوس. كاش بلوس قريب لكم ولحبابكم.